مرت عمي الله يخلي لي اياكي، اتركي بايدك انا قايمة انشرها. لا تقبريني، خلصي طبختك انت. سلامتك يا ابو، سلامتك. الله يسلمك، تقبرني كله من تحت راسك. لك حاجة تشد لك عصام، شو صار لك؟ لا شدها بشد، معلش. شد؟ هو قال لي شد. معلش معلش. الدواء دودو بعصام. الله يرضى عليك سؤال، تعال على حالك، شغلتها يومين وبتخلص ان شاء الله. ان شاء الله. يا مو بس تملي منها فكيها. ايه مليت منها، لا شيلها شيلها. لك لا، شلون بدنا نشيلها؟ بدك يومين ثلاثة يا بي، ما لازم عكازة. زين على بابي جملة واحدة. ايه خلص اليوم زين بشيل. مع قلبك شر. الله يسلمك تقبريني. خلصنا يا مو، خلصنا الدواء دود يا ام عصام، ان شاء الله عدوينك. الله يخلي لي اياك، يسلم ايديك. العافية ان شاء الله. تقبرني، الله يرضى عليك، الله يرضى عليك. شو مرت اخي؟ شو صار بالطبخة؟ يا مو شو كنتوا عم تساووا انتوا؟ فاصوليا حب ورز. وفلفلتوا الرز؟ لك لك كانوا مفلفلين وبصل وفجل وعلى كيف. يا عيني قومي قومي مرت اخي، والله متنا من الجوع. يلا عليك. على مالك يا مو، على مالك. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. روحي مرت اخي. يلا تكي تكي. خذوا عن امك، لك خذوا عن امك. لك نايم حاجة سطحوا جوا، روح. بسم الله. على خير. بسم الله تعالى. اجر وعافية لك سعاد، اجر وعافية. الله يخلي لي اياك يا ابو عصام. صحة وهنا على قلبك ان شاء الله. والله نحن جايين على الكرم لك سعاد. يو بسم الله حولنا، شو صاير علينا؟ أنا ما عم أحكي مشاني، مشانك عم أحكي. الحكيم حمزة حكى معي مشان رجلك. شو بها رجلي؟ ليكني مثل الحصان. الحمد لله ما عندنا شيء، ها من عيني من عين العدا. بس والله البيت كبر لك، دائما ايدك فيه هون وهون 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 وهون، ما عاد خرج والله الواحد، والله ما عاد خرج. وعم بدي تلأزي صار لها شي كاينه لا سمح الله معك، والله مو خرج هلا. وانت مالك قدراني، ولازمك رياحه، هيك قال الحكيم، لازمك رياحه. في بنت حنجيبها، هي بتفهم بالتمريض، قصة رجلك إذا بدها حركة مركة تمسيدة شغلة، هي بتفهم فيها القصة، وبنفس الوقت ممكن تخدمك بالبيت. هيك قال لي. هلا لا تقولي شيء، لتجربيها، جربيها بعدين احكي. ما بعرف، خير إن شاء الله. الله يجعلك بخير. معناتها خير إن شاء الله. بسم الله، اشربي اشربي لبن، اشربي لبن. والطيبة والنخوة والشرف والشهامة، ننسى الأيام.